أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم توليتم من بعد ذلك ثم توليتم من بعد ذلك ثم توليتم من بعد عين निकालो من بعد ذلك पढ़ के बताओ या फिर ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. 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 ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. قردة خاسئين. فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها. جلي بين يديها فجعلناها نكالا لما فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها. بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. صدق الله العظيم.